هذا يجي الفاز من نوع تيليستار، من نوع تيليستار 24 بوصة، 24 بوصة. ال دي سأشعله، سأربطه مع الكهرباء. سأشغله بالريموت. الجهاز يشتغل، ولكن صوته فيه مشكل. كما تسمعون الصورة موجودة، ولكن الصوت فيه مشكل. سنفتحه ونرى المشكل معا إن شاء الله. بالنسبة للتلفاز من الداخل، فتحته على هذا الشكل. كارت 3 في 1، لوحة التغذية، كارت كنترول وانفرتور مدمجين في لوحة واحدة. سنرى مشكل الصوت إن شاء الله. نرى مشكل الصوت إن شاء الله. أرى هنا أن أيسي الصوت فيه انفجار، كما تلاحظون. هنا ثقب، هنا ثقب. أيسي الصوت فيه، أيسي الصوت هو المنفجر، هو الذي فيه المشكل. سنفتح لوحة الأم إن شاء الله ونبدل هذا الأيسي، مع العلم أن هذا الأيسي 15-17 سي بي، سي دي 15-17 سي بي معروف، هو أيسي الصوت منفجر من هنا. سأبدله إن شاء الله وأرجع لكم. ظاهر عليه مكان الانفجار، ها هو حفرة محترق. لإزالة الأيسي لابد من كسره. كسرته لأنه صعب في إزالته. كسرته لكي أزيله وأركب أيسي جديد إن شاء الله. مكان الأيسي القديم نزعته، وهو الأيسي الجديد الذي سأركب. نفس الرقم 15 17 15-17 بي. سأركبه إن شاء الله وأرجع لكم. لقد قمت بتركيب الأيسي، أيسي الصوت، ها هو جديد. ركبت أيسي الصوت جديد كما قلت 15-17 بي، يقريق دي 15-17 بي. سأكتبه فوق الفيديو. سأركب الآن كارت كنترول مكانها وأجرب معكم الصوت إن شاء الله. ركبت التلفاز وجمعته، تيليستار 24 بوصة. ركبت كارت كنترول وجمعت التلفاز، وها هو الصوت. أزيد الصوت من الريموت. بشكل عام هناك مسألة وهناك أمر نتناقش فيه منذ ساعات الصباح الأولى. الشعب في الجابون اليوم شأنه شأن الشعوب في البلدان الإفريقية الأخرى، لديه فرصة لإصلاح الجابون. كما تلاحظون الصوت جيد والصورة جيدة. كان مشكل من أيسي الصوت. أتمنى بأن هذا الفيديو يعجبكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة جيم وشير وإعطاء القناة لإخوانكم لكي يستفيدوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.